لا. لا دوس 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 بسرعة. حدا شافك؟ بدي اسوي لك شيء، عملوا لك شيء حبيبتي؟ اذوكي شيء؟ مين هن ماما اللي اذوني؟ مين؟ السيارة اللي كانت وراكي ما شفتيها؟ لا ماما ما شفتها. خلص خلص وقفت وبعدنا عنه نحن. صفلي بشي محل خليني انزل لجنبك، صفلي. طب يلا تعال تعال، زيل زيل زيل. الامور طيبة، ما حدا شافنا غير هذيك المرة. والله غريبة، شو كان بدهم من بنتي؟ إذا ما عملوا لها شو، ما أذوها، يا الله شو كان بدهم منها؟ لا تخافي ماما، ما عملوا لي شيء. يلا هاتي هالسكوتر.